بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إذا نكملوا لا بروميير سيكونس اللي كنهضروا فيها على لا اون. درنا لا ليكتور، دابا غادي نديروا لا لونغ كومونيكاسيون. دونك لو ليكسيك غولاتيف على اون. لو ليكسيك ça veut dire المعجم، المعجم المرتبط غولاتيف، المرتبط على اون، مرتبط بالأولى. لونغ كومونيكاسيون دونك اللغة، لونغ هي اللغة، كومونيكاسيون هو التواصل، اللغة والتواصل. Objectif, utiliser le lexique relatif à la une. Donc, bandeau, manchette, signature. يعني l'objectif هو utiliser l'objectif هو الهدف، l'objectif هو الهدف من الدرس، بمعنى الهدف من الدرس. donc utiliser استعمال le lexique، استعمال المعجم relatif المرتبط à la une بالأولى. إذا عندنا bond وعندنا manchette وعندنا signature. دونك عندنا هاد لي تخوا، وعندنا دوطخ تيرم. هاد المصطلحات هادو خصنا نعرفوهم ونضبطوهم ونوليو نستعملوهم. داكوغ. عندنا لو سيبور اللي هو هاد لا ميم جورنال، هو لو كوتيديان بنفس الطريقه ديالو. انت شفتوا هذا مختلف على الاخر. هذا لو كوتيديان، هاد لا اون ماشي هادي ديال 27 اش فوندردي 27 افريل. هادي ديال فوندردي 27 افريل. هادي ديال اش؟ هادي ديال جودي 7 افريل. دونك كاين واحد لا ديفيرونس، كاين واحد لا ديفيرونس في لي فوتو، ولكن الفوق نفس الشيء. كوتيديان، مون كوتيديان، مون كوتيديان. يعني كاين الامور اللي هي ثابته وكاين المتغيرات. داكوغ. دونك alors j'observe la une du journal ci-contre et je remplis le tableau suivant. دونك قالوا لنا جوبسيرف يعني الاحظ، لا اون الاحظ الاولى. سي كونت خلي هذه اللي حدانا اللي جنب لو تابلو. اي جو رومبلي لو تابلو سويفي، وتنعمر لو تابلو. قال لك اسيدي بارتي دو لا اون، بارتي دو لا اون يعني الاجزاء، بارتي الاجزاء ديال لا اون. دونك الاجزاء عندنا جزء علوي، عندنا اون بارتي على اوتور كيف ما كتشوفوا في هذا الجزء هذا. عندنا ثلاثه ديال او اربعه ديال لي زيكون. عندنا هادي عندنا هادي وعندنا هادي، ربما حتى هادي يمكن. المهم عندنا لا اوت، عندنا بارتي الفوق، بارتي على اوتور، وعندنا بارتي الوسط. هاد اللي فيها العنوان هي هادي بارتي في الوسط. وعندنا اون ايماج الوسط، عندنا اون ايماج يعني تحت من العنوان اللي هي هادي. عندنا اون ايماج مع ان غران تيتر. داكوغ. يعني عندنا هذا مربع كامل. ثم عندنا لو با، عندنا لو با. ها هو لو با. لتحت كاين عندنا مقال هنا عندنا مقال، هنا عندنا صورة، هنا عندنا مقال ولا صورة مع مقال مع جو سي با. داكوغ. دوك عندنا بارتي اوت، بارتي سو لا اوت، بارتي سنترال، بارتي دو با. فوالا. Donc, l'emplacement de chaque composante. Donc, l'emplacement de chaque composante, partie de haute, partie de bas. Yani, voilà, yani, c'est la même question. Yani, c'est la même. L'emplacement, les parties yani, les kinines la haute, ce sont à la hauteur. Les parties les kinines le bas, le bas. Les parties les kinines au milieu, au centre, au milieu. Tout simplement. Fonction de chaque composante. يعني chaque composante il a une fonction informative يعني pour nous informer, de ce qu'il y a du journal et de ce qu'il y a dans le journal. D'accord. Donc fonction informative يعني الفونكسيون يعني المهمة. l'emplacement هي المكان de chaque composante. l'emplacement يعني المكان لكل مكون، لكل مكونات لا une. الفونكسيون يعني une fonction ça veut dire دلالة كل مكون، أو لا يعني لاش كيصلح هذاك المكون يعني من هاد المكونات. fonction de chaque composante. caractéristique de chaque composante. caractéristique ça veut dire المميزات. caractère يعني ما يميز كاع كل مكون. دونك يميزه أنه سوا une photo soit un texte. يعني تيكون سوا une icône, une photo ou une texte. هادو هما لي كاركتيرستيك دو شاك كومبوزونت. دونك فوالا هاد الجدول هذا بون يعني حاولوا تعمروه بهادشي اللي قلت لكم. ثم كاين جو روتيان.
وحتى من بعد يعني غتحاولوا تعمروا هذا الجدول هذا، تعمروا بهذا الشيء اللي غنشوفوه في جو غوتيان. غوتيان يعني هو الامور اللي خصني نعرفها ونضبطها ونحفظها كاع الا قدرت نحفظها. عندنا le bande tout en haut de la page attire l'attention du lecteur sur un thème particulier. La bande شفتوا لا بوند، دونك غادي نطبقوا هاد الشيء اللي هنا، غنطبقوه على لا اون ديالنا اللي عندنا هنايا. لا بوند فين هي لا بوند؟ لا بوند هي نورمالمون لا بوند خصها تكون هنا، هي هادي لا بوند. دونك هاد مثلا هاد العنوان هذا il appartient de la bande. داكوغ. دونك هاد لا بوند تيكون فيها عنوان ان تيم بارتيكولي، عنوان يعني مهم يعني خاص. داكوغ. عندنا عاوتاني لا مانشيت. شنو المانشيت؟ شنو تيكون فيها لا مانشيت؟ لا مانشيت تيكون فيها لو نو دو جورنال، يعني وتيكون فيها المعلومات. لو نو دو جورنال يعني اسم الجريدة، سون لوغو، اللوغو ديالها، لو بري، الثمن دو جورنال، دات، سا دات، سون نيميرو. chaque côté pouvant se trouver à l'œil. دونك لا مانشيت يعني هو هذا بالنسبة لهذه الجريدة هذه. لا مانشيت هو هذا. عندنا الاسم ديال الجريدة، عندنا لتحت شحال الثمن ديالها والرقم ديالها، ولكن دات داباريسيون عندنا الفوق. دات داباريسيون نورمالمون خصو يكون في لا مانشيت. وما عندناش هذوك لي زوغاي، كيكونوا هنا دي زوغاي فيهم حتى هما يعني مقالات او يعني تقديم لمقال او هذا. ما كاينش عندنا هادشي هذا باسكو هذا سي ان جورنال بور اونفون. وعندنا قلنا لا مونشيت، لا تريبون. لا تريبون سي كوا لا تريبون؟ سو لا مونشيت. لا تريبون كتكون تحت لا مونشيت. اي لونسومبل لو بلوز امبورطون دو لا اون، يعني هو لونسومبل، هو اهم حاجه في لا اون. c'est là que se trouve l'événement et le titre du journal. بون هذا لو تريبونال اللي قريناه. c'est là où se trouve l'événement et le titre du journal. هذاك لو نو دو جورنال، وهنايا لو تيتر دو جورنال. سافدير يعني العنوان الاساسي ديال الجورنال مثلا هو هذا، هو في هذا المثال هذا هو هذا. دونك هذا لو تيتر دو جورنال يعني اهم عنوان في الجريده، اهم عنوان في الجريده، ان تيتر دو جورنال. داكوغ. هذا لو تريبون. عندنا لو سو تريبون. لو سو تريبون لو تيتر دي زارتيكل كي سون ديتايي à l'intérieur du journal, ils sont mis en valeur. Donc là sous يعني سو تريبون هنايا في الجريده اللي سو تريبون في كاين عندنا هنايا لتحت. نورمالمون خصهمش يكونوا لتحت، عندنا هنا نورمالمون خصو يكونوا هنايا او هنايا. حنا غادي نشوفوا في جريده اخرى، ولكن في هذه الحاله هذه عندنا لتحت. داكوغ. دونك ما يسالش، ماشي مشكل. نمشيو لا فونتر. لو فونتر اي لو سونتر دو لا باج. لا فونتر هو البطن، لا فونتر بالعربيه هو البطن. اي لو سونتر دو لا باج on y trouve l'éditorial et le texte des articles de première page. Le ventre هو اللي تلقاو نورمالمون. الفونتر هنايا في هذه الجريده هذه هو هذا. الفونتر هو هذا في هذه الصوره هذه، ولكن نورمالمون في الجرائد الاخرى هذا باسكو جريده ديال الاطفال. الجرائد ديال الكبار لو فونتر شنو تيكون فيها؟ تيكون فيها ليديتوريال. شنو هو ليديتوريال؟ هو المقال يعني مقال رأي، المقال الاساسي، المقال الافتتاحي ديال الجريده، المقال الافتتاحي اللي تيكتبو عاده المحرر. اي لو تكست دي زارتيكل دو بروميير باج. اي لو تكست يعني النصوص دي زارتيكل دو بروميير باج، نصوص ديال لي زارتيكل دو لا بروميير باج يعني الصفحه الاولى. ثم عندنا لو ريد شوسي. لو ريد شوسي شنو هو لو ريد شوسي؟ عاده لو ريد شوسي هو اللي تنقولوا يعني الدار السفليه، الدار السفليه او بيي دو لا باج. اذا لا اون هو عنده ان ريد شوسي كيف ما كتشوفوا هنايا. لو ريد شوسي هنا ها هو لتحت، ولا تيكون هنايا لتحت. مي بالنسبه هذا ما عندوش غير شوسي، ربما الغير شوسي ديالو هو هذا. مي هذا ديال جورنال ديال الاطفال كيف ما قلت لكم. غنشوفوا الجورنال ديال الكبير كيفاش تيكون داكشي. عندنا ايضا لو شوفال. لو شوفال contient généralement un article qui se contient dans les pages centrales du journal ou de la publicité.
دونك هنايا عندنا لو شوفال فين كاين عندنا هنايا هو هذا. الشوفال عندنا هنا هو هذا، يعني كاين ربما هذا سي اون بوبليسيتي. دونك هذاك هو لو شوفال عندنا. فوالا. اذا غنمشيو نطبقوا هادشي هذا. جو مونطرين. J'indique les composantes de la une suivante. Éditorial, structure en 3 colonnes, manchette, sommaire. إذا فوالا غادي نطبقوا داكشي على جريدة لو موند. جريدة لو موند. شو جريدة لو موند كي دايرة؟ هذه جريدة من بين أكبر الجرائد في العالم، يعني هي أكبر جريدة في فرنسية، أكبر جريدة فرنسية. لو موند يعني المقابل ديالها في المغرب جريدة العالم. المهم ماشي المقابل ديالها، مي بون. j'indique les composantes de la une suivante. كيف ما قلنا l'éditorial. فين هو l'éditorial هنايا؟ إذا l'éditorial هو كيف ما هو كيف ما مكتوبة أصلا. ها l'éditorial، ها هو l'éditorial هو هذا. إذا هاد النص هذا كامل ديال l'éditorial كامل، هاد 3 كولون ديال l'éditorial. يمكن وقيلا حتى هادو. المهم هذا هو ليديتوريال تيكون في لو فونتر. هذا هو لو فونتر، هذا لو فونتر ديال الجريده فيه ليديتوريال. داكوغ. اذا غادي تكتب هنايا في هاد البلاصه هادي غتكتب ايديتوريال. هنا غتكتب ايديتوريال. داكوغ. ها هي باينه. احنا عطيناك الجواب ديال هادي. دابا غنشوفوا الاجوبه الاخرين. هذا شنو هو هذا في نظرك؟ هذا شنو هو هذا اشهار هذا. اذا هنايا غير شوسي. هنا غدير غير شوسي هادي. لا لو شوفال. سي ان شوفال. هذا سي ان شوفال. هذا سي ان شوفال راه مكتوب هنايا. المهم شوفال تكتب هنا شوفال. هاد ما قبل الاخيره. هاد التحتانيه كاع هذا هو لو غير شوسي. هذا دابا غير شوسي. داكوغ. هذا هو لو غير شوسي. متفقين؟ كيف ما كتشوفوا هنايا في هذا الشكل هذا عندنا لو غير شوسي هو هذا، وعندنا لو شوفال هو هذا، يعني هذا هو لو شوفال. نشوفوا دابا الاشياء الاخرى. عندنا سو تريبون. فين هو لو سو تريبون؟ عندنا هذا سي ان سو تريبون. هادو حتى هما سو سون دي سو تريبون. دونك هذا سو تريبون. سو تريبون. داكوغ. غنمشيو دابا لهذا. شنو قلنا لا بوند، وقلنا لا مونشيت، لو نو دو جورنال. اذا لا مونشيت هذه لا سي لا دونك هنايا كاين هذا العنوان لو موند. داكوغ. اذا العنوان اللي هو هذا الاول هذا هنايا في هذه اللعيبه هذه هنايا اش غتكتبوا هنا. انا نقول لكم اش غتكتبوا هنا. لو موند اللي هو العنوان ديال الجريده. دونك سي كوا؟ سي لا مونشيت. واخا هو كاين في بلاصه ديال البوندو، ولكن سي لا مونشيت باسكو فيه لو نو دو جورنال. لو نو دو جورنال اي لو لوغو دو جورنال. هذا هو لو نو. لو نو هو نفسه لو لوغو دو جورنال. اذا غتكتبوا في الاولى غتكتبوا لو موند. هنايا في هذه اش غتكتبوا في هذه الثانيه. انا نقول لكم اش غتكتبوا فيها. الثانيه شنو هي الثانيه؟ الثانيه لوي. سي لوي. الثانيه سي لوي باسكو فيها اشهار، نوع من الاشهار. دونك هادو سو سون دي زوي. هادي سي ان اوي وهادي سي ان اوي. داكوغ. سو سون دي زوي. دونك الثانيه غتكتبوا لوي. الثالثه دابا الثالثه اش غتكتبوا فيها؟ هادي الثالثه سافدير هاد اللعيبه هادي هنا. هادي شنو غتكتبوا فيها؟ هادي سي هاديك سي لا تريبون. سي لا تريبون هي اللي تيكون فيها سي لا هي اللي تيكون فيها يعني لو تيتر دو جور. سي لا تريبون. لا تريبون هي هاد الاولى جي 20. هادي سي لا تريبون. داكوغ. هي اللي غديروها هنا. لا تريبون جي 20 تراجيدي غريك ا كان. دونك هذيك هي لا تريبون. نمشيو للرابعه دابا. درنا الثالثه نمشيو للرابعه. الرابعه هي هاد اللعيبه هادي اللي هنا. الرابعه هي هادي اللي هنا. دونك
هنايا كاين مونتريال هذاك إشهار هذاك سو تريبون ولا شوفال. دونك سي ان سو تريبون. سو تريبون عبارة عن إشهار. داكوغ. دونك غادي ديرو سو تريبون ولا لوي ولا شوفال جو سي با ولا شوفال. داكوغ. ثم عندنا هذا شنو هو هذا سي ان سو تريبون تا هو هذا سو تريبون. هذا سو تريبون وهذا سو تريبون. هذا سو تريبون شوفال ها الا بغيتو تكتبوا شوفال سو تريبون ولا شوفال. هذا سي ان سو تريبون. هذا اللي هنا دابا اللي هو هذا سي ان فونتر. داكوغ. هذا الفونتر هو البطن ديال فيه ليديتوريال. غتكتبوا ليديتوريال. داكوغ ليديتوريال. وهنايا ممكن ربما تكتبوا لو فونتر ولكن هنا يحدد لينا غير هذا. هنايا ممكن تكتبوا لو فونتر. هنا ايديتوريال كما قلنا قبيله ايديتوريال. ثم هذا قلنا هنايا هذا سي ان سو تريبون. هذا سو تريبون هذا ما قبل الاخير. هذا لا هذاك الثالث ما قبل الاخير سو تريبون. هذا اللي ما قبل الاخير قلنا سي ان شوفال. والاخر قلنا غوتشوسي. الاخر غوتشوسي. داكوغ. اذا نمشيو je réinvestis, je fais part à mes camarades de mes recherches sur la une de certains journaux. يعني je fais part يعني غادي ندير مع صحابي de mes recherches sur la une de certains journaux. يعني غادي نتبادلوا المعلومات ديالنا بخصوص البحث ديالنا في la une de certains journaux. داكوغ. ثم غادي نمشي جو ميفالي يعني غادي ايفاليي ça veut dire تقويم نتاكد من المعلومات ديالي. je suis capable d'employer le lexique suivant. يعني أنا قادر je suis capable قادر d'employer استخدام لو ليكسيك المعجم التالي. لو بوند. شنو هي لو بوند؟ هو هذيك اللي تيكون لا بوند اللي تتكون في الفوق ديال الجورنال اللي ممكن يكونوا فيها عناوين ديال ديزارتيكل مهمين. لا بوند. لا مونشيت هي اللي تيكون فيها كيف ما قلنا لو تيتر ديال لو جورنال ولو لوغو ديالو الثمن ديالو لاباريسيون ديالو الى اخره. وكاين لي غيبريك هما العناوين ديال يعني عناوين ديال المقالات المهمه. لي تيتر ديال يعني المقالات المهمه. لو تيتري هو ايضا العنوان. ولو شابو الى سيناتور هو الامضاء اللي تيكون لتحت. داكوغ. اذا جو سوي كابابل دو فير سا ديرو وي ولا نو. اذا فوالا حنا كملنا هاد الشيء ديال يعني لونغ كومونيكاسيون. داكوغ. اي الى اللقاء في عرض اخر. العرض الجاي غادي يكون على لوغال. داكوغ. غيكون على لوغال. اذا نتلاقاو في لوغال.